يكره أن يذوق طعاما كالتمر والخبز والمرق وغيرها إلا إذا كان لحاجة فلا بأس. ووجه هذا أنه ربما ينزل شيء من هذا الطعام إلى البدن إلى الجوف من غير أن يشعر به، فيكون في ذوقه الطعام تعرض لفساد الصوم. وأيضا ربما يكون مشتهي للطعام كثيرا ثم يتذوق لأجل أن يتلذذ به، نعم، وربما يمتصه بقوة ثم ينزل إلى جوفه. لهذا يكره أن يذوق طعاما إلا لحاجة. الحاجة مثل أن يكون طباخا يحتاج أن يذوق الطعام لينظر ملحه أو حرارته أو ما أشبه ذلك.